ورزقكم الذرية الصالحة يا رب. طلع منكم على الحبيب محمد فقبولها حتما بدون تردد. أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على النبي محمد. عريسنا طاهر يا طاهر عروسينا طاهر وسارة زهرتان عبيرهما يفوح بريح المسك والند والعطر. وهما كنسيم الصبح عروسينا طاهر وسارة هما كنسيم الصبح في مطلع الفجر. عريسنا طاهر تهنئة لك إذ حبا